في وجه الغزاة هنا تعيش الطيور البحرية بجزيرة أسنشن. الجو يعج بالطيور. هنا تعشش طيور خطاف البحر فوق المنحدرات العميقة. وهو طير استوائي أبيض. سماها البحارة طيور البوسون لأن صوتها يشبه صوت صفارة البوسون، وسميت الجزيرة باسمها. المنحدرات القاسية حول طرف الجزيرة هي مناطق عيش طيور الفرقاط. الذكور منها لديها بلعوم أحمر منتفخ يستخدم لجذب اهتمام الإناث. هذه الطيور مميزة. إنها طيور فرقاط خاصة بجزيرة أسنشن، لا تعيش في أي مكان آخر على وجه الأرض. عندما قضي على الطيور في الجزيرة الرئيسة، أصبحت هذه القلعة المقابلة للشاطئ الموطن الوحيد لطيور فرقاط أسنشن.